قبل كم يوم بيودي باي نزل مقطع يورينا فيه تطوره بعد سنة واحدة بس من بدءه للرسم، والتطور كبير بشكل مبهر ما شاء الله، لدرجة إني كرسامة حسيت بالعار من نفسي إني جالسة بنفس المستوى من سنين بسبب إني أتفادى رسم الأشياء الصعبة وأخاف من إني أجيب العيد. فكلمت ليلي عن الموضوع وقررنا إننا نحط حد للتخاذل ده ونجيب صورة بوضعية معقدة ونرسمها ونخرج من منطقة راحتنا تماما عشان نتطور، وعشان لا نلقى بيودي باي يتفوق علينا بعد كم شهر. شوفي، هو أنا صراحة أنا قاعدة يعني أحاول إني أفهم الرسمة، قاعدة أحاول إني يعني أرسم حولها، تعرف الأساسيات، قصدي يعني في الصورة الأصلية قاعدة أرسم كذا زي الأساسيات عشان أفهم الرسمة إيش قاعد يصير فيها، أو الصورة بالأصح بفهم إيش قاعد يصير هنا. إيش ذا والله معوق. يعني نرسم دويرة كده. أنا عارفة أرسم الدويرة زي الخلق. أوكي. وايت ليلي، عندي كمان نوفلت. خلينا نحط نوفلت بالسيت اب. أنا قاعدة أرسم وأنت قاعدة تنظفي. حرفيا جالسة أنظف إنه المكتب المساحة عنده مرة ضيقة، ما أقدر صراحة أرسم. لي فترة ترى ماني قادرة كذا، يوم أجي أرسم حرفيا أحس بضيق كذا، نفسيتي تنكتم. يا أقدر يا أخي خليني كذا أصور لك أعيش. الخاصة عشان تحطيها في المقطع، تشوفي الناس كلها تشوف الصراحة حقك فيه سكر، شاهي، سندويش، نبتة، يعني حاجات ما لها علاقة في بعض، وبينجو سكارة كمان. أنا يعني أحس مشكلتي حتكون إني أطول في التلوين مو في الرسم. أنا إني أضبط الوضعية هو الصعب بالنسبة لي. حتى البداية والتلوين هذه الحاجات اللي توترني. الوضعية دي برو إيش ذا؟ تدري كنت تعرفي مين وايت ليلي صح؟ إيه أعرفها. تخيل جينشن. بالله تعالي شوف اللي أنا رسمته، يعني أخاف كمبيوتري ينتحر. تصوير ومشاركة شاشة. المهم إيش رأيك بالوزغة حقتي؟ لا صراحة أحس جربي حاجة جديدة، يعني هذه ما هي حاجة جديدة في التحبير والأساسيات، كلها حاجات تبي تعودي عليها. حاجة جديدة أجدد من كذا الرسمة حتطلع معوقة. إيه طيب هذه هي منطقة الراحة باختصار، تبي بيوتي باي يتفوق علينا؟ لا لا، الجزمة اللي هو لابسها إيش ذا؟ شبشب هذا؟ وات لابس شبشب؟ لا أرفض. إيش اللي توكسيدو مع شبشب؟ أرفض. بعدين انت ايش فيه تقلب في الموية؟ أدري. إيش الصورة الغريبة بالله؟ إيش فكر؟ لا المصور صاحي ولا صاحب الفكرة صاحي ولا الآدمي هذا الموديل صاحي ولا واحد فيهم. يرفعوا علينا قضية تشويه سمعة. نفسي أصير من ذولاك الناس اللي يسوي كذا تفاصيل في اليد وتطلع كذا رهيبة، ما أدري حقتي تطلع بيض إذا سويت تفاصيل. يا أنا معاكي. فأسيبها كذا فلات أحسن، حتى وهي فلات بيض. بس والله ده بس كذا جوجو عايش كوز. الدور بزيادة. هذا عايش في يا جوجو، الله. هذا مستحيل إنسان طبيعي. بالضبط. والله والله لازم أحط لنا من هذيك حق جوجو هذه اللي أقسم بالله ينرفز. أنا عايشة الدور إنه أنا المز الغني الثري اللي عنده 5 حبيبات وحبيبته الثرية. خلصت التحبير. مرة صراحة يعني يظلم صراحة رسمي التحبير. بس تعرفي الصورة النمطية إنه الرسم عبارة عن سكتش، تحبير، تلوين، إضاءة، حتى الإضاءة ما هي موجودة مع الصورة النمطية. بالنسبة لي خطوة التحبير جدا مهمة، بدونها ما أقدر ألون، يطلع التلوين جدا سيء. لا أنا أسوي سكتش وأنظم السكتش، أنظفه. بس دي يده كذا غريبة. وش هي يا شيخ غريب جات على يده؟ صدق شكل أونجو طالع حلو. شوف كيف؟ الله الله على الوضعية القتالية، دم كأنه عصير عنب، أحلى من كذا مفيش. انتي طلعتي من منطقة الراحة وبشدة. مرة بشدة. شوفي حقتي نايس. خلفية الله والله يا أخي صعبة. أونجو رهيب يا أخي. يس. فوقنا على توقعاتنا. كله بسبب بيوتي باي. يا بيوتي باي ما حنخلي. ما شاء الله ما شاء الله، رسمتك أول مرة ترسمي شي كذا. يا ما قد رسمت شيء فيه حتى تصليح تفاصيل قد كذا. الملابس. طالما إنه في ريفرنس قدامي حيكون سهل يعني، بس بدون ريفرنس ما حقدر أسوي. عشان كذا تعود ترسمي مع رفرنس، ترسمي كتير. قاعدة أتأمل الرسمة وأحس إيش ده الشيء اللي أنا إيش؟ رسمته.
أنت لسه ما خلصتي؟ شوفي بصراحة أنا بديت قبلك متأخرة. بس مع كذا صراحة توقعتك حتخلصي قبلي. أما ليه؟ إنه ما شاء الله وأنا لسه قاعدة يعني أحبر. بديتي في التلوين. إيه عشان أنا ما شو اسمه. ما تحبر أصلا. التلوين بين ملامح الرسم، بين إيش الرعب هذا اللي إحنا قاعدين نشوفه. بس قبل كذا أوه ماي جاد إيش الغرابة دي. يعني أحس إيه حاجة غبية جالسين، إيش ده الشيء غريب، أشوف إنه ما طلع عبيط صراحة. إي بس والله ترى الواحد يعني لما يطالع من تذكر. بعيد ينجلط. بس فكرة إنه أوجو يتشقلب هذه أغرب شيء بشوفه في حياتي. إيش الغرابة دي يعني بالله. إيش أنا اللي دحين ماني فاهمة إيش جا في عقل المخرج. إيش ده؟ إيش بالله قال؟ بالله إيش قال للموديل؟ قديش عدلوا على وقفته؟ أحس الناس يوم ينزلها بيقولوا إيش ده شيء غريب، إيش دي الرسمة الغريبة، إيش ده. تحدي ضد بيوتيفول. على الأقل قدرنا نثبت لنفسنا إنه والله نقدر. يا أنا ما في بصراحة شيء صعب علينا. أبهرت نفسي. يبغانا نرسم رسمات أصعب، يعني هذه أحس قدرنا عليها، ما من هذيك الصعبة اللي ما انت عارفة ترسميها. يا هذه عرفنا شكلنا راح نوصل لمستوى الأبعاد. خاف نندم بعد. نقول إيش خلى أمنا نجيب وضعية صعبة قد كذا. يا بس والله رسمة مرة حلوة. يا مرة ما شاء الله. الخلفية بعد مليون سنة أخيرا زبطت، بس قارنة مع الريفرنس تجيني إحباط. بالعكس، بس يعني خليت الرسمة فيها من خيالك أكثر. شيء صراحة أكيد. رهيب. يا جلسة كم ساعة؟ 3 4 5 6 7 5 ساعات. 5 ساعات. أنا خلصت قبلك بساعة. 4 ساعات. أوكي. يا الله رسمه تعب بشكل. إيش حاسة بعد؟ إيش حاسة بعد ما رسمت الرسمة؟ يعني إيش أقول؟ إيش يعني إيش إحساسك؟ هذه تجربتي وأنا أرسم أونشو يتشكل في البحر. أنا مستعدة أسوي أي حاجة، أهم شيء بيودي باي ما يهزمنا. تفهم. أي شيء ولا إنه البيوتي باي يهزمنا. بعيد عن المسح والطقطقة، تجربة بيودي باي للرسم والخطوات اللي اتبعها عشان يتطور فعليا خلتني أفكر بالطريقة اللي قاعدة أرسم بيها، وهي إني أتجنب أي شيء صعب علي. وهذا على عكسه هو اللي كان كل ما يلاقي نفسه ما يعرف يسوي حاجة معينة يكررها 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 إلين يزبطها، ولما يلقى نفسه خلاص أتقن هذا الشيء المعين فورا ينتقل لحاجة تانية ويكررها يكررها إلين يتقنها، وهكذا. فتجربتنا أنا وليلي بأننا نخرج من منطقة راحتنا ونجرب شيء إحنا سيئين فيه اللي هو رسم الجسم كامل بأبعاد ووضعيات غريبة خلتنا نوصل لهذه النتيجة اللي ما توقعناها. وهذا الشيء ما ينطبق علينا أو على الرسم وبس. فكر بكل مهارة أو هواية عندك، هل أنت قاعد تتحدى نفسك وتخليها توريك كامل مهاراتها؟ ولا أنت جالس تكرر نفس الأشياء لسنين وحاطط قيود وهمية على نفسك إنك لازلت مبتدئ وما راح تقدر تتقدم؟ إذا ما أنت عارف الجواب جرب، ما راح تندم. وبس أشوفكم في المقاطع الجاية إن شاء الله.